الملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد خصوصا منهم على سير صاحب النبوة آمر المؤمنين سيدنا وعلى الفارق بين الباطن والصواب آمر المؤمنين سيدنا عمر حضرة الله تعالى وعلى الخاتم المصطفى صاحب الإيقان آمر المؤمنين ذي النورين عثمان غفر الله تعالى وعلى عالم المسلمين أسعد الله غالب آمر المؤمنين خاتم المصطفى سيدنا علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الأزواج المطهرات النبوات وعلى بدعات الرسول سيدات نساء جنات فاطمة